Wir schaffen das. إذا نحن تعلمنا اللغة بسرعة أكبر، وإذا توفرنا فرص عمل بشكل أكبر، بس الشيء الأهم والضروري من كل هذا الشيء سرعة ورائنا بالدوائر الحكومية.